هي مرحة وحلوه وتدخل القلب بالخف وبشوشه، بصح بدات هكذا تاع شغل non non non، ما تقولوليش، انا على بالي، انا je préfère ça. mais bon، chacun comment il voit les choses. خاطركم على بالك كي يدخل هذاك التوسويس تاع الغيره، كما قلتي لي est-ce que غيره، ما نقراش direct الغيره، parce que ما نحبش نغلط في انسان، ما نحبش، je préfère يغلط في حقي هو، ما نغلطش فيه انا. واش تنصحيها بكلمه؟ يمكن لو كان خدمت، هي elle a fait du conservatoire en France، لو كان تخدم en profondeur، يعني elle a du potentiel. mais نحسها ما هي جميله، الله يبارك، شابه et tout، الجمال تاعها il a pris le dessus، ولات les expressions تاع وجهها باردين.